السلام عليكم، مرحبا بكم معنا toujours في هذا الثقة أزول فلاون. قبل ما نبدا معكم بجديد هو le salon pilote، هذا الخطرة راح نمد تحياتي كبيرة للفنان العظيم والفنان اللي شرفنا هنا في محلات اثاث الثقة، حميد عاشوري، الاستاذ الكبير الذي تعلمنا من عنده واعطاني نصائح كبيرة كبيرة ومهمة مهمة، هو انه الحنجرة الذهبية. قال لي ما تعيطش بزاف، mais معليش حنا نمشوا برايو نتعلموا معاه، منكم نتعلم ومنكم نستفيد. استاذنا الكريم واش راح نقول لكم؟ toujours حنا في هذا الثقة رانا عودناكم toujours بجديد، هو le salon pilote mais toujours ب la couleur جديدة. la couleur هذه اللي كتان تاعو هذا الخطرة جبناه في الانزو، la couleur beige pilote هذا اللي خدمناه 7 places، حاجة الله يبارك ما شاء الله في الثقيل كما يقول لك من صنع محلات اثاث الثقة. هذا الصالون اللي عودناكم و toujours ب les couleurs جديد واللي استحسن les clients تاعنا والعائلة الكبيرة واللي toujours يشرفونا في المحل تاعنا. toujours واش راح نقول لكم، كثر خيركم بارك الله فيكم، بكم انتوما اللي طلع شانا، بكم انتوما اللي وصلنا للقمه. حنا هنايا الا لا سبه باش نكونوا معاكم. نولي للصالون تاعي، الصالون تاعي هذايا اللي خدمناه ب 7 places، toujours قلت لكم في la couleur انزو. لا نولي la côté تاعو اللي فيه هنا le bois hêtre، la finition درنا له style هنايا تاع القفاف الكاعيتيك، حاجة شابه la finition. هاي اللي كان le pied تاعو toujours ف le hêtre، le cadre تاعو مخدوم كامل داخل ب le bois rouge، حاب يقول حاجة صحيحه ومتينه. نولي هذايا le 3 places تاعو اللي خدمنا ال façade تاعو كامل bien fini، la finition la couleur وال décor، ويقدر كما يقول لك المشاهد الكريم ولا les clients تاعنا ولا العائلة الكبيرة ي demander la couleur اللي حاب يوجد mais pas سمانه. لا toujours نولي هنا الظهر تاعو لي toujours درنا كيما les côtés، حاب يقول la finition ها قدامك. وخدمنا لكم les jetés، toujours ندير لكم jeté la couleur، وتقدر demander la couleur اللي تحب. le jeté هذايا toujours مودت من مؤسسة اثاث ثقة. نولي ل deux places تاعو، deux places تاعو toujours كي 3 places، بصح وشنو صغير. حاب يقول هذاك فيه حوالي واحد 2 متر و20، هذا فيه واحد المتر و60 متر و70. الصالون هذا يحب لي تاع، يحب حاجة اللي موسعه ما شاء الله. شوف la finition toujours décor كيما راح تشوف في ال côté، راح تشوفوا هنا في l'avant تاع الصالون ديالنا مع les jetés bien sûr كيما الكبير فيه 3 jetés، الصغير درنا لكم 3 jetés toujours مهدات من مؤسسة اثاث ثقة. نولي لهنا ال une place تاعو، l'une place تاعو les style pilote، style تاعو siège تاع ال pilote. حاب يقول درنا له هنايا القاعدة تاعو طويلة، الظهر تاعو طويل، toujours la finition كيف كيف. شوف هنايا design تاعو حاجة خفيفة الله يبارك، حاجة ما شاء الله la finition. وهذه كامل من صنع كما يقولوا ايادي جزائرية. حاب يقول الاتقان الاتقان الاتقان. حنا toujours في هذا الثقة، حنا رانا هنا باش نعلموكم باللي حنايا السلعة هذه toujours حنا اللي نخدموها. السومه تاعو راهو 16 مليون و800 في مساعدة مع النقل. حاب يقول نوصلوه لكم حتى لباب الدار في اي كما يقول لك ولاية. اثاث الثقة toujours تشكركم وتشكر الفنانين، ومرحبا كاع بالفنانين الكرام تاعنا الكبار. حاب يقول هنايا في القليعه ولاية تيبازا، يشرفنا toujours حضوركم معنا هنايا في ولاية تيبازا بلديه القليعه. حنا واش رانا نقول لكم، كثر خيرهم اللي راهم يتصلوا بينا، اللي يكثرونا مجان. السعر تاعو كما قلنا لكم 16 مليون و800. اتصل يكون عندك les couleurs اللي تحب، يكون عندك les abonnés تاعنا toujours. يعطيكم الصحة، كثرونا partagez للجماعة، خلي الناس تشوف. soit تخصكم ال chambre رانا هنايا، حنا toujours كما قلنا لكم نحن الاصل والباقي تقليد. toujours ولاية تيبازا القليعه. سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد أمام مخبر تحاليل الدم، وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد. نحن الأصل والباقي تقليد.